السلام عليكم، معكم محمد كندس مع أخبار الصباح من UFX بنك. سجل الدولار الأمريكي ارتفاع حاد آخر على إثر إعلان رئيس حكومة اليونان عن نيته في إجراء استفتاء في الدولة بخصوص خطة الإشفاء التي أقرها الاتحاد الأوروبي، الأمر الذي ضعضع الأسواق وأدى إلى مخاف من انحلال الاتحاد الأوروبي وتفككه، الأمر الذي أدى إلى تسجيل أسواق الأسهم انخفاضات حادة للغاية. الأسواق في وضع حرج للغاية وعلى مفترق طرق، إذ بمجرد رفض خطة الإشفاء للاتحاد الأوروبي فسيؤدي ذلك إلى انهيار الأزواج الرئيسية، أما إذا تم الموافقة عليها فستعود الأزواج الرئيسية لتسجيل ارتفاعات حادة والعودة للمستويات القياسية. سيصدر اليوم قرار الفائدة في الولايات المتحدة، والتوقعات تشير إلى إبقائها على ما هي، أي بالمجال ما بين 0% و 0.25%. امتد انخفاض الذهب بالأمس حتى مستوى الدعم 1680 ليعود ويرتد إلى الأعلى، وقد أشرت إلى أنه من المتوقع أن يحدد الذهب قاع لدى حزام الدعم الممتد ما بين 1660 و 1705، وما حصل بالأمس هو توقف الذهب في وسط هذا الحزام قبل ارتداده إلى الأعلى من جديد. كما وقد أشرت إلى أن مؤشر الماك دي لا يدعم تسجيل الذهب انخفاض حاد، بل دل على أن معاودة مسيرة الارتفاع ستكون من حليفه. يظهر مبنى نفق تصاعد يسير بحسبه الذهب، وقد تحدد السقف العلوي بمقربة 1765 وسيشكل بدوره مستوى مقاومة. توقف اليورو يو اس دي أعلى التصحيح التقني بنسبة 61.8% لمسيرة الارتفاع الرئيسية الذي تحدد بمقربة 1.3565 ليعود ويرتد إلى الأعلى في تصحيح تقني سيحدد حزام مقاومة ما بين 41 1.3850. من المتوقع أن يحدد الزوج قمة ضمن هذا الحزام أو أسفل منه قبل معاودة مسيرة الانخفاض، إذ أن مبنى الزوج بات دببي واضح، خاصة بعد عملية الكسر والانخفاض التي سجلها الزوج لمستوى الدعم الذي يشكل سقفا سفليا للنفق التصاعد الذي صار بحسبه. مبنى الأمواج تغير من جديد وبات يظهر بأن الارتفاع الحاد الأخير تقسم إلى 3 أمواج تصحيح، اختتمها الزوج لدى 1.4246 بعد مسيرة الانخفاض الرئيسية التي تقسمت إلى 5 أمواج إلى الأسفل، وهو انخفاض الزوج من أعلى 1.45 حتى أسفل 1.32. بحسب هذا السيناريو فإن الانخفاض سيكون حليف الزوج مرة أخرى في المدى البعيد، والانخفاض الأخير هو الموجة الأولى من ال5 باتجاه الانخفاض، ولذلك ستشكل موجة رقم 2 فرصة البيع الأولى وهو الارتفاع الحالي للزوج. كان معكم محمد كندس مع أخبار الصباح من UFX بنك. للمزيد من المعلومات يمكنكم زيارة موقعنا الإلكتروني على www.ufxbank.com. نهاركم سعيد والسلام عليكم.